السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، من قناة أثاث ثقة. خاوتنا، جبنا لكم le salon dégradé plus خاوتي، ب couleur بزاف هبال شابة، وإن شاء الله تكون يعجبكم كما عجبنا احنا. خاوتنا، ضربوا فيه المحا، دوك نوصفوا لكم le salon. ما بعد ما ضربتو فيه المحا خاوتنا، le salon هذا يحتوي على 7 places كيما راكم تلاحظوا فيه خاوتي. les accoudoirs تاعو hêtre، بسم الله، تفضلوا معنا. les accoudoirs تاعو hêtre خاوتي، les pieds تاعو في ال hêtre، la carcasse bois rouge خاوتنا، القاعدة تاعو D 30، يعني حاجة ما شاء الله très bien finie. الظهر تاعو D 30 خاوتي كيما راكم تشوفوا، يعني حاجة confortable وما شاء الله. la couleur تاعو بزاف شابه خاوتنا، finition ما نحكي لكم. شوفوا الخياطة تاعو خوتي، تحفة ما شاء الله. les accoudoirs ديالو درناه لكم في المية الفلامي خاوتنا، en hêtre كيما راكم تلاحظوا فيه. نزيدو نروحو ل 3 places تاعو خاوتنا، تفضلوا معايا. 3 places تاعو خوتي يحتوي على 3 جلسات خوتي كيما راكم تشوفوا. les accoudoirs تاعو في ال hêtre، finition تاعو ما نحكي لكمش خاوتنا. les pieds في ال hêtre، فيه السوق هذايا تاعو من تحت في ال hêtre خاوتي، la carcasse bois rouge، قاعدة toujours D 30، يعني ما شاء الله خاوتنا. الخياطة تاعو وال finition خاوتي ما نحكي لكمش، يعني تحفة ما شاء الله. عند اثاث ثقة راكم رايحين تلقاو صحة و finition خوتي. نروحوا ال banquette deux places تاعو. ال banquette deux places تاعو كيما راكم تلاحظوا فيها خاوتنا، اللي خرجت تحفة ما شاء الله و très très bien finie خاوتنا. toujours les accoudoirs في ال hêtre و les pieds في ال hêtre خاوتنا، la carcasse bois rouge خاوتي كيما راكم تلاحظوا. finition toujours عند اثاث ثقة، يعني تحفة ما شاء الله خاوتنا. كنتو مع le salon هذا ال dégradé plus خاوتي، ان شاء الله يكون عجبكم كيما عجبنا حنا. و les couleurs على حسب اذواقكم خاوتي، تفضلوا معنا في les couleurs تحفة ما شاء الله خاوتنا. السعر تاع le salon هذا خاوتي 14 مليون و800 خاوتي. ما عليكم غير ب les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا. واثاث ثقة راه في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خاوتي. وصحة فطوركم ويعطيكم الصحة، سلام.